الوغ اليوم راني حنبارطاجي معكم ان ديسير يجي بزاف بنين وبزاف خفيف يولمنا للسهرات الرمضانيه ديالنا. حندير معكم لو ديسير تاع الباناكوتا. هاد الباناكوتا تاع اليوم راني حنخدمها سون جيلاتين. بالنسبه للاخوات اللي بعثوا لي وقالوا لي الاخت ديري لنا دي ريسيت اي دي ديسير بدون جيلاتين، اي اون ميم طون ماشي حنستعمل فيها لي باتاغم، ماشي حنستعمل فيها المعطرات، يعني 100% ناتوريل. بسم الله نبداو بلي زانغريديون تاع لا بروميير كريم. عندي هنايا لتر تاع الحليب، كاس تاع لا كريم ليكيد، 4 مغارف سكر كريستاليزي يعني سكر عادي، 4 مغارف تاع لا مايزينا، هاد المغارف ما يكونوش معمرين بزاف، ورشه صغيره تاع لا فاني. بسم الله نبداو لا بريباراسيون. جبت هنايا كاسرونه ثقيله ندير فيها السكر، هادوك 4 مغارف، نزيدو عليها 4 مغارف تاع لا مايزينا، نزيدو عليها هذيك الرشه تاع لا فاني، ونخلطو شويه هاد لي زانغريديون باش ينسجموا. هاد لو ديسير يجينا بزاف خفيف اي ان ميم طون هايل، سورتو الا قدمناه بارد. بعد ما زدنا لي زانغريديون ناشفين نزيدو عليها هذيك لا كريم ليكيد ونحركوهم شويه بيان سور. نبداو نزيدو على هاد المقادير هادوما الحليب تدريجيا اي ان ميم طون نحركوه. الحليب ديالي ماهوش بارد بزاف، راهو دافي شويه، فوالا بهاد الطريقه حتى نكملوه كامل. حطيت لا كاسرول ديالي على نار متوسطه، نخلطو كامل هاد لي زانغريديون حتى ينسجموا بيان، نقعدو نحركو فيهم هكذايا باش ما يجوناش لي غرومو حتى يختار معنا هاد الخليط، حتى تختار هاد لا بريباراسيون. بعد ما وجدت معنا لا بروميير كريم راني نصفي فيها، لازم نديروها في مشرب. فوالا لازم تتصفى هاد لا كريم باش الا كانوا عندنا دي غرومو ولا يحصلوا في الصفايه، باش لا كريم ديالنا تجينا ليس. نكمل نصفيها كامل ونرجع معكم. عندي هنايا دي فيغين، كل واحد يستعمل لو ستيل اللي يحب. وهنايا عندي لي غامكان تاع الفلون المعروفين هادوما. راني حنستعمل هاد لا فيغين نميلها هكذايا داخل لو غامكان تاع الفلون باش الباناكوتا ديالنا تجينا بشكل جميل، تسمى نتحصلوا على هاد لو ستيل هدايا. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش لي غامكان تاع الفلون هاد لو ستيل هدايا، يقدروا يستعملوا هادوك لي كيسات تاع لي كوب كيك. المهم استعملوا حاجه اللي تروندي لنا ان سيرفيس وتجينا الباناكوتا ديالنا شابه. نبداو نعمروا لا بروميير كريم ديالنا في لي فيغين بهذه الطريقه، نعمروها شويه ونخلوها تنشف. نزيدو نعمروا لا دوزيام بهذه الطريقه هذه، بهذا الشكل. نكمل نعمر كامل لي فيغين ديالي، نخلوهم يبردوا بيان باش يحكموا لا فورم. بعد ما تنشف هاد لا كريم تشد روحها شويه ندخلوهم للفريجيدير يبردوا تماما. نجوزو لهنايا هاد المرحله باش نخدموا لو كولي دو فريز. عندي هنايا كميه تاع لا فريز قطعتها بهذا الشكل كما راكم تشوفوا فيها. بالنسبه لا كونتيتي ما كاش كميه محدوده، كل واحد يستعمل على حساب لي فيغين ديالو. نبداو ندبلو في هذيك الكميه تاع لا فريز حتى تطلق معنا كامل الماء ديالها، ونزيدو عليها فنيجل صغيور تاع الماء، كميه صغيره ماشي حاجه. ديجا لا فريز رايحه تطلق معنا كامل لو جو ديالها. توجور نقعدو ندو فيها ونجيبو حتى تدبل كامل. نضيف عليها هنايا كميه تاع جو سيترون ماشي حاجه غير شويه، ونزيدو نحركوها شويه فوالا بهذه الطريقه. وقبل ما تدبل معنا كامل نزيد عليها هنايا نضيف عليها 4 مغارف تاع السكر بهذه الطريقه، ونخلطو كامل هاد لو ميلونج حتى يدخل فيها كامل هذاك السكر ويذوب مع هذاك لو جو ديالها. هذه هي لا فريز ديالنا بعد ما طابت ودبالت كامل. نطفي عليها نميكسيوها ونخلوها تبرد، نروح نميكسيها ونرجع معكم. هذا هو لو كولي اللي تحصلنا عليه بعد ما ميكسينا هذيك لا فريز وخليناه برد بيان. شوفوا اللون ديالو شحال شباب ما شاء الله، بلا ما درنا له لي كولورون كما راكم تلاحظوا. ومن جهه واحده اخرى درت شويه ما ونص باكي تاع فلون غو فريز،
غليتهم شويه غير رفدوا الغليه الاولى، جيت نضيفهم على هاد لو كولي باش يعقد معنا شويه، نخلطوه بيان ونعاودو نخلوه يبرد، ماشي بزاف، حوالي 15 دقيقه هكذاك. بعد ما بردت بيان هذيك لا كريم الاولانيه معنا، نجي نديرو لها هذاك لو كولي دو فريز، توجور نخلو هاد لا فيرين بونشي، نخلوها مايله. تقدروا تعمروها بون بوشادوي، كوم تقدروا تعمروها هكذايا كيما انايا بون بوتيت لوش، سينو مغرفه تاع ماكله عاديه، نعمروها كامل حتى للفوق كيما راكم تشوفوا، باش نتحصلوا على الشكل هدايا. هذه هي الباناكوتا تاعنا تاع نهار اليوم بعد ما وجدت وبردت بيان. شوفوا شحال خرجت شابه ما شاء الله، المنظر تاعها بزاف راقي، بزاف بريزونطابل، تشهي. ننصحكم تجربوها، ما فيهاش بزاف لي زانغريديون، اقتصاديه اي او ميم طون ما شدتش معنا بزاف وقت في التحضير. فوالا، الا عجبتكم هاد لا فيديو ما تنساوش تشتركوا في القناه، تفعلوا الجرس باش يوصلكم كامل جديد ديالي. نتلاقاو في فيديو واحد اخر مع وصفه جديده. صحه فطوركم.